شفت عينك يعني طيارة ضربت منزل لمدنيين، في أطفال، في عائلة، في أطفال صغار، يعني لأنه مقر، لأنه مركز تجمع المسلحين، لأنه لا في جبهة، لا في شيء، أطفال وأولاد بيت ساكنين فيه،